سوف نعود مباشرة إلى مشجعي الخضر، وهم من مدينة وهران ومشجعي الحمراوي. Bon، السلام عليكم. زعما عندي message للمصريين هادو، راهم يقولوا احنا كلاب وحنا يهود وحنا زعما ما على باليش انا، كانوا يقولوا هما. Bon، كانوا هي انا نفهمك، انا نقول لك هادو المصريين زعما كي راهي دارتهم خساره، parce que كانوا يقولوا، انا شفت في القنوات تاع مصر كانوا يقولوا بلي احنا غادي نربحوهم ب5، احنا نربحوهم ب6، وحنا تعيط تقول لك ب6 اهداف، وهذا تقول لك، واحد يقول لك غادي يقول لك ب5، واحد يقول لك ب3، واحد يقول لك نهدي الهدف الاول لابني، واحد يقول لك لابناتي، واحد يقول لك منا. هي هذه اللي ضرتهم. ونقول لك زعما، نقول لك هادو مصريين لما يقولوا حنا 1.5 مليون كلاب، هم يقولوا منا حنا عاوناهم حنا بومدين في 1973 عاونهم بومدين، شرا لهم سلاح باش يروحوا يحاربوا هاد الكلاب هادو، هاد اليهود، هاد 80 مليون يهودي هادو. Bon، كانوا يقولوا، bon، هما زعما كي ماركو يروحوا يسجدوا يسجدوا. شوف les joueurs واش راهم دايرين، شوف les joueurs دايرين، واحد داير لك la croix، واحد داير لك الاخر، ويقول لك احنا فراعنه. واش ما فرعون؟ فرعون على ربي فرعون. ها كنت تقولوا باللي راكم تقولوا ما عليش انا، تقولوا باللي احنا حضاره، وتقولوا نتوما احنا، نتوما والو، نتوما 80 مليون مصروع. ها ما bon، ما عجبكمش الحال. Bon، راكم دايرين قنوات نتوما بروحكم، راكم دابزين مع شروق جريدة، راكم دابزين مع شروق. ها bon، هي زعما الله يعطيكم الصبر المصريين اللي راكم تهضروا منا. Même la FIFA اليوم خرجت قرار تاعها وقالت باللي زعما دي غير ريحوا في بالكم باللي نتوما ماشي تاع بولا، نتوما تاع ميلودي، نتوما تاع ميلودي، افلام وسينما و les clips، نتوما تاع. Bon، وهذه هيفاء وهبي ولا سي عجرم اللي كانوا هادو بروحهم ماشي مصريين، ماشي مصريين بتاتا، ماشي مصريين بتاتا. ويعطيكم الصبر، هذا ما نقول لكم. ننتقل الى المشجع الثاني. السلام عليكم خويا، انا واحد الكلمه سمعتها، يقول لك مصر مذكوره في القران ولا هما مسميين روحهم فراعنه. شايل الايه اللي مذكوره؟ من شر ما خلق. من شر ما خلق. انتوما ما تعاشروش، انتوما عاوناكم كما قال الاخ الكريم منا، حنا عطيناكم سلاح، انتوما اش عطيتونا؟ عطيتونا الحجر في الراس، ها ضربتونا نموشيه وحليش كاع هكا. ربحوكم رجال هادو، ماشي كيما نتوما رخاص استقبلوا اليهود normal. حنا au moins حاجه تاليه انا نقول لكم عليها، حنا من نبغوا نتفرجوا في ال télé نتفرجوا normal مع والدينا، نتوما ما تنجموش، نتوما عندكم الخماج والعرا العهاره ماشي القاهره. هذه الاولى. والزوجه قالوا لي بلي نتوما عندكم حضاره، حنا عندنا حضاره، حنا حضاره تاعنا في البالون وفي التاريخ. حنا دخلت فرنسا خرجناها، نتوما جيتو هنا وربحناكم، نتوما en personne جيتو هنا وربحناكم. نتوما حضاره تاعش؟ حضاره تاع حجاره. نتوما درتو قرموده فوق قرموده جبتو لنا مثلث، اي هذا تسمو حضاره؟ درتو حاجه؟ خرجتو كاش حاجه؟ نتوما تشكموا غير ليهم. La preuve، حدود وحداكم غزه ما عاونتوهاش، كي راكم باغيين حنا تشفقوا علينا les Algériens. حنا les Algériens و les Algériens و les Algériens، ماشي شكامه وشكامه وشكامه. حنا 1,000,000 شهيد، نتوما 1,000,000 خنزير، نتوما خنازير ونتوما حيوانات دابات. حاشا حاشا ابو تريكه، ابو تريكه ما يستاهلش كاع يكون معاكم نتوما الحيوانات. عمر زكي صالح، عمر زكي كي داير وجهه، ما عندي ما نهضر. Bon، انا دي بغيت نولي على واحد الكلمه، بغيت نولي على الكلمه. شفت انا حسني مبارك هذا ماشي الرئيس تاعكم، المرأة تاع اسرائيل، تاع هذاك بيريز، ها مرته. Bon، قالت باللي هذا الرئيس مبارك قال باللي احنا ما نسكتوش على اللي يصرا في السودان واللي يصرا منا. كون ما سكتش على كي بغاو يقتلوك في l'Afrique، ها كي بغاو يقتلوك في l'Afrique، علاه ما دروكش قلبك؟ ها دروك غادك عمرك وراك تهدر وراك منا وراك منا. Bon. نتوما كنتو تقولوا بزاف صوالح، راكم غير تهضروا. Bon، حنا رحنا la Coupe du monde، حنا رانا رايحين la Coupe du monde، ça y est، l'Afrique du Sud وصلنا، ça y est وصلنا. Même la FIFA وقال لك بلي ما كانش الماتش، راكم تقولوا بلي نعاودوا الماتش. ما كانش الماتش، ما يتعاود الماتش، ما ديروا والو، ça y est رحتوا فيها، رحتوا فيها، رحتوا في l'affaire، نتوما ما ديروا والو. Bon، إيه زعما نعاودها لكم، نعطيكم الصبر. حنا قارنا 4 ايام، نتوما تقارنوا 4 سنين واحدة اخرى. معليش، سمحوا لنا، سمحوا لنا على كل حال، سمحوا لنا، درنا لكم فتنة كحلة في مصر. يعطيكم الصبر. تعرفوها تاع هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. احنا عندنا برهان، ضربتوا لنا حليش ونموشيه وصيفي في اليد وكاع. ايش ضربنا؟ ها عمر زكي هذاك تضربه، هذاك برحام مضروب وجاه كي داير. ها زيدان، وائل جمعه، هادو بني ادم حمبوك. وائل جمعه تصب صاروخ. ها نتوما ضربتونا، حنا ما ضربناكمش. حنا استقبلناكم بالورد، نتوما باش استقبلتونا بالحجر. ها حنايا تحيا هذا، تحيا هذا. و d'abord غادي نعطيكم message تاعنا انا واخي العزيز، ها 1 2 3، viva l'Algérie، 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 1 2. الله يحييكم، ديالكم نروحوا l'Afrique du Sud، نروحوا حنايا. حنا غادي نروحوا يا drapeau نتايا. المصري. انت المصري غادي تقعد تتفرج. شوف هذه عارف بربي، قال لك كانوا يقولوا الجزائر بوابة المونديال، الجزائر مصر بوابة المونديال. قالوا لي بلي مصر هي ام الدنيا، حنا بابا، حنا نيكوكم.